بتعرفي من هم العاملات المهاجرات؟ يعني هذا موجود في كل بلد، عاملات مهاجرات بيلجؤوا لأي بلد بيشوفوها مناسبة من ناحية العمل، من ناحية المهنة، من ناحية الدخل. أكيد هذا موجود وين ما كان. اللي بيجوا من برا، يعني اللي بيجوا من برا على البلد. هم عمالة جايين من دول مختلفة هون على عمان بغرض العمل المفروض. هم عاملات البيوت. هم ناس بيكونوا بدول نامية بيجوا يقدموا سيرفيس هون ببيوت. هم الناس اللي بتيجي من برا بتشتغل بالبيوت. يعني هم العاملات اللي بيجوا بقدموا للمنازل في الأردن حتى يشتغلوا فيها. هم الناس اللي جايين من برا يشتغلوا هون. بدي أسألك إذا بتعرف إشي عن حقوقهم. والله ما عندي فكرة، يعني احنا أنا بالبيت ما في شغالة عشان أعرف شو حقوقها. أنت لو كان عندك في عاملة في المنزل شو ممكن يكون حقوقها بوجهة نظرك؟ هلا حقوقها انه يكون لها اجازات، مثلا يكون لها علاوات سنويه او ما شابه. احنا زي ما بنسمع بصراحه انه لهم حقوق يوم كانه بالاسبوع عطله، لهم حقوق جواز سفرهم معهم، بمحافظه على سلامتهم او اي شيء زي هيك. ما بحس حالي كثير واعية بحقوقهم، بس يعني في أشياء يمكن أساسية زي إنه نحافظ لهم على الخصوصية، إجازات، أمن لهم مثلا رعاية، أكل، يعني هاي الأشياء. هلا عن حقوقهم لا مش كثير صراحة بعرف عنهم. هي الحقوق اللي ممكن الواحد زي ما بيعطي بيحب ياخذ حقه بالشغل بأي شغل بيشتغله، لازم تكون تعطيهم حقوق زي سيك ليف، اجازات، انه راح لهم دي اوف، عدد ساعات معينه بالشغل، بلس طبعا الاحترام هذا باي ديفولت لازم يكون موجود. حقوقهم زي أي عامل عادي، أكيد عنده حقوق اللي هم ممكن إنه يكون لازم تاخذ راتبها، لازم يكون عندها إجازات سنوية، لازم الخصوصية تكون عندها بالبيت. يعني بعتقد إنه في لها حرية دينية. اللي بعرفه إنه كل شخص بعمل له حقوق معينة، له البيرسونال سبيس تبعته، سبيشال إذا كان حدا بيشتغل ببيت أو بإشي، يعني حقوق ممارسة الشعائر الدينية وهيك. من حقوقهم برضو إنه يحتفظوا بجواز السفر. إيش رأيك بأرباب العمل اللي بياخذوا جواز السفر من هاي العاملة؟ هلا هي مش، انا هاي بعتبرها عبوديه صراحه. ما بقدر انه ارهن إشي عشان يضلوا عندي. أكيد هذا الإشي ما بيصير، عشان هذا إشي من حقها، وأي واحد بيشتغل أكيد ما بسمح لرب العمل تبعه إنه يجي ياخذ منه جواز السفر طول ما هو عم يشتغل عنده. هلا هو يعني لازم احنا نحدد جميع المواقف، يعني بالنسبه لرب العمل هو كمان من مصلحته انه يكون ضامن ان هاي العامله او الشغاله بتكون عنده لفتره المعينه اللي بده اياها، لانه في منهم للاسف بيسحبوا حالهم بيطلعوا بوقت غير مسبوق، انه مثلا تحكي له انا بدي اطلع بعد شهر او شهرين او ثلاث، انها خلص تسحب حالها وتطلع وما له اي شان. بدنا نعرف ليش طلعت مثلا من البيت، لاي سبب خرجت من البيت، ومن ذلك نتجه الى شغلات اخرى. طالما هذا شغل لا، يعني المفروض يكون جوازها معها، هيك برأيي يعني. هلا صراحة هاد بشوف إشي مش عادل، لأنه هاد إشي بخصها، إشي بيرسونال إلها أو إله يعني مثلا. أما بشكل عام هو تصرف يعني لحد ما بنقدر نحطه تحت البند السلبي، بس مش دائما، أكيد مش دائما. يعني يمكن يكون معاه يعني 50% معاه حق و50% معهوش حق. هذا مش من حقه هذا، بس احنا هاي ثقافه وعادات غلط عم متربيين عليها من زمان. يعني انت مش جايبها تحبسها، او انه انت بدك، يعني المفروض انه يعني هلا هي بالنهايه جايه بدها تشتغل، فاذا انت كنت منيح معها، الامور كلها تمام، ليه اصلا بدها تهرب من عندك؟ ما هي جايه تاخذ انه مصاري وتشتغل، يعني مش المفروض، يعني اذا انت طالما انك بتعاملها منيح ليه خايف وماخذ جواز سفر؟ يعني ما بحسه إشي انه لازم يصير. يعني فكرك ايش الاسم الصحيح لهذا الشخص؟ ايش هو الاسم الصحيح؟ خادمة، عاملة، او شغالة مثلا؟ هسا احنا بشكل عام احنا بنسميها شغالة. احنا بشكل عام بنسميها شغالة. بس هي خلينا نحكي عاملة منزل، عاملة تنظيف، عاملة منزل، يعني هاي المسميات اللي ممكن نسميها اياها، يعني كحقوق انسان، يعني كإنسان برضه في روح، في له مشاعر، له يعني ممكن نحكي عنها عاملة منزل أحسن ما نقول عنها شغالة. والله عاملة وليس شغال، يعني موظفة خدمات. عاملة. هلا انا بحكي خادمه او خدامه او شغال، يعني هيك بلغتنا هي عامله. طبعا عاملة أكيد. عاملة يعني لا كده عاملة.
كيف ممكن أنت تكوني مسؤولة عن التغيير بهذا المجتمع تجاه حقوق العاملات المهاجرات؟ ممكن عن طريق السوشيال ميديا، ممكن عن طريق توعية الناس اللي بعرفهم اللي عندهم عمل. أكثر من طريقة، ممكن عن طريق السوشيال ميديا، ممكن عن طريق التلفزيون، ممكن عن طريق يعني أنا برجع بقول ممكن المفروض التربية الأخلاقية، إذا كان عنده الشخص يعني أخلاق ومربى بطريقة صحيحة وعنده الثقافة بيعرف كيف يتعامل مع الإنسان كإنسان في النهاية قبل ما يكون إنه عامل. ما هذا يعني ما تركت بلادها وأجت لهون إلا محتاجة للعمل ومحتاجة للفلوس، ولا كان ما تركت كان اشتغلت ببلدها يعني. هلا ممكن اساعد اذا في اشي مثلا بشجع لحقوقهم، مؤسسات ممكن اذا بنعمل او حملات توعوية او هيك. هلا التوعية ممكن انه اعطي مثلا زي محاضرة صغيرة لاي شخص بدها تدخل عامل عنده على البيت او عامل، اوعيه مثلا. يعني بصفتي ناشط بالسوشيال ميديا ممكن اوعي الناس على السوشيال ميديا. هلا كشخص يمكن بدي ابدا بحالي انا، اذا عم تحكي عن انه انا كشخص، يعني انا مثلا هلا حكيتي لي اشياء انا ما بعرفها، ما بعرف انه لازم 14 يوم عمل ولازم انه 14 يوم اجازه ومرضي كمان. يعني ممكن انا ابلش انه يعني اطلع اكثر على القصص هاي، اشوف ايش هم حقوقهم عشان اعرف يعني اللي الي واللي علي مبدئيا، انه عشان كمان ما اظلمها. فممكن ابدا بحالي، ويعني ممكن كمان ابدا بالشيء اللي حوالي. يعني انا بالنهايه اصلا اذا بعرف معلومه او كذا ممكن تشارك مع اي حدا يعني. فببلش بحالي، بقرا اكثر، بعرف عن الموضوع اكثر، وبعدين بقى ممكن ابلش هيك بالنطاق اللي حوالي يعني. انت هل مع حمله بيت العادل؟ نعم، انا مع حمله بيت العادل. اكيد مع حمله بيت العادل. طبعا أكيد 100%. أكيد طبعا. أكيد أنا مع حملة بيت العادل. طبعا انا اكيد مع حمله بيت العادل. طبعا انا مع حملة بيت العادل.